قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. رئيس الحفلة الموقت وإخواني الكرام، قد تلوت أمامكم آية من سورة البقرة، وأريد أن أقدم حولها كلمات عديدة أمامكم. أيها الحاضرون الأكارم، الشهادة هي النعمة الجسيمة التي تمناها سيد الكونين محمد العربي صلى الله عليه وسلم بهذه الألفاظ التي جاءت فيما رواه البخاري رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده وددت أني أقاتل في سبيل الله فأقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. رواه البخاري. والشهادة هي الهدف المنشود والغاية الحقيقية الأصيلة التي جعل حنينها الصحابة مضطرين إليها، فخاضوا في المعارك والحروب كي تجرعوا كأس الشهادة وفوضوا أنفسهم إلى ربهم، لأنهم كانوا على علم جم أن منزلة الشهداء عند الله رفيعة جدا، كما أشار إليها القرآن الكريم بقوله تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إخواني وزملائي، كان المسلمون في العهد النبوي يبحثون عن الشهادة ويبغونها في كل غزوة ومعركة، ويتوخون أن يرزقهم الله الشهادة، فقد شهد سيدنا أنس بن النضر غزوة أحد بأبهة عظيمة وتجرى كأس الشهادة، فكان على بدنه 80 ضربة ونيفة ما عرفت أخته إلا بأنامله. وكان عمرو بن الجموح صحابيا أعرج، وكانت أمنيته أن يمشي في الجنة بعرجه، فاستأذن النبي صلى الله عليه وسلم غير مرة، وأخيرا شهد غزوة واستشهد فيها. قتل الكفار سيدنا حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، فمنذ ذلك اليوم دعي بسيد الشهداء. أيها المستمعون الكرام، كما تمتع الرجال من الصحابة بالشهادة، كذلك تمتعت بها النساء من الصحابيات أيضا، على رأسهن اسم السيدة سمية رضي الله عنها. وما كان الغلمان والولدان متخلفين عن الشهادة في العهد النبوي، بل يحسبونها شيئا ثمينا ويسعون كل آن إليها مجاهدين في سبيل الله، وكانت أنفسهم تتوق إليها كل حين، فشهدوا الغزوات ونالوا الشهادة. وحاكم عمير بن أبي وقاص يتمنى أن يشهد غزوة أحد وينال الشهادة، لما أجازه الرسول صلى الله عليه وسلم جعل وجهه يتلالو كالبدر ويتحلل بشرا، فشهد الغزوة مع المجاهدين، وتسابق كثيرا من الشيوخ والشبان حتى استشهد ونال تذكرة الجنة. هكذا كان شأن جميع الصحابة، فإنهم يتنافسون فيما بينهم، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. كذلك نجد مئات من الشهداء
يشهد التاريخ حنينهم إلى الشهادة. رزقنا الله وإياكم الشهادة وجعلها نهاية أمانينا، آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.